Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vais traiter les deux parties qui me تشوفوا يعني غندوي لكم على les problèmes اللي كيلقاوهم les élèves ديال deuxième année baccalauréat soit في la préparation ou bien la méthodologie يعني بزاف les critères اللي خدتهم en considération, je les ai déjà notés sur tableau. غنتريتيو كل partie كل وحده ونعرفوا يعني كيفاش نديروا لا جيستيون او بيان كيفاش نلقاو دي سوليوشن بالنسبه لكل وحده في هادو داكوغ. ومن بعد غنونطامي لو بروغرام دو بريباراسيون. عطيت سيرمون واحد لوبينيون من عندي انا كمقترح، tu peux le rejeter ou bien l'accepter، ولكن كيبقى لك انت حريه اختيار حيت انا ما كنعرفكش كيفاش كتخدم كيفاش كتفكر الى اخره. يعني كل واحد عنده واحد لو بروغرام فيكس اللي خاصو يونطاميه. كتهز البلوك نوت ديالك كتفيق الصباح ولا في الليل كتقول غدا غندير هادي غندير هادي وصافي كتوكل على الله. انا نعطيكم واحد ليدي واختاروا اللي بغيتو. Donc on commence ce qui concerne les problématiques. Comme vous voyez دويت لكم على la gestion de la matière. N'importe quelle matière ماشي à part اس في تي، ولكن غنسيب لكم الاس في تي tant que je suis un prof de هاد la matière. وشنو هما الحوايج اللي خاصكم تاخذوا en considération. La première des choses هي يعني البرونش ou bien هاد l'option اللي خدتوها نتوما درتو في option française ou bien arabe. Donc, la première des choses, أنني خدت option française, donc خاصني entamer la matière en français. هذه لا غبار منها، خاصني نفهم les notions en français. ما خاصنيش نقلب على التراديكسيون ديالهم en arabe. كيف ما كتشوفوا في لي لايف اللي كنديروا في انستغرام راه فيه ما ندير لكم بيلانغ. يعني كيفاش بيلانغ نكتب لكم واحد لا فراز وندير لها الترجمه ديالها بالعربيه ونقول لكم العربيه تبعوا هذه والفرنسي. هاد لا ميثودولوجي كتابليكا فاش في 3 ماسي 2 ماسي يعني في الكوليج وفي الترون كوما. صافي 6 كيلقاو دي لاكون حيت لي نوسيون ديال الجيولوجي سون تري كومبليكي وراه ديجا شفتوهم العام الفايت. داكوغ هذا دان كوتي. دونك خاصك تقرا لا ماتيير اون فرونسي وخاصك ايفيتي نيمبورت كيل بروف كي اونسيني اون عرب. انا كنقولها لك الناس ديال العربيه ما غنجي نخدموا مثلا دي لايف اون عرب راه غنكونساكري ليهم غير العربيه بوحدها. ماشي غنبدا نقول لهم هذه كلمه فرونسي عقل عليها هذيك ما يعنيهم فوالو. غير لافونتاج ديال الناس ديال انترناسيونال ان لي زيتود سوبيريور غيوليو يجيهم بلوز او موان فاسيل. علاش؟ حيت هما ديجا عندهم واحد ليدي كومون يعني لي بروف اكسبليك اون فرونسي يعني ادابتين. الوغ هذوك الناس اللي كيقراو بالعربيه غيلقاو دي ديفيكولتي في لو ديبي ولكن من بعد غيولدوا يولفوا. داكوغ. المهم هاد القضيه صافي سي كلير. نجيو دابا سيدي ندويو على لي لاكون اللي كيلقاوها الناس ديال هاد لا ماتيير سيرتو الناس ديال البيوف كيلقاو مشكل في لي مو تكنيك او بيان كيقول لك كيفاش لا كورديناسيون كومون لي هاد لا فراز مع هادي كومون فورمولي اون فراز كي كلير سون فورت دوكتوغراف كونجيغيزون انسي دو سويت. ماشي مشكل. البروبليم اللي كاين هنا اللي خاصك تفكر فيه هو انك ما تكتبش لو مو كلي يعني دير فيه دي زيرور بحال مثلا فيرمونطاسيون تكتبها غلط ولا ريسبيراسيون تكتبها غلط ولا لا دي ان ولا نيمبورت كيل مو تكنيك او بيان مو كلي اللي كتستعملو اوطون دو ماتيير يعني في لا ماتيير. يعني هادوك ما خاصكش تغلط فيهم كاع. بحال مثلا قلتي لي لا ريبليكاسيون لا تراديكسيون كتغلط في هاد الكلمات راه غتلقى مشكل. دونك هذا ضروري باغي لك يعني ديك ليغور كيعتبرها ايرور. الوغ ملي كتقول لي فراز وكتغلط غير في لوكسيليير اتر ولا كتغلط في شي فيرب في كونجيغيزون داكشي هذاك اون ليغليج توتالمون. علاش؟ حيت انت راه خاصك تعطيني غير ليسونسيال في هذاك التمرين اللي غتخدمو. وحنا هذيك لا ميثودولوجي كيما غنونطاميها هنايا هذيك غنخدموها مزيان في لي لايف ان شاء الله وبروشينمون. يعني راه ديجا بدينا في الانستغرام وغنكملوا مازال. دونك لا ميثودولوجي دو ترافاي كيفاش لا ميثودولوجي كاينين دي استيوس او بيان دي مو اللي خاصنا ناخذهم اون كونسيديراسيون اللي منهم اناليز اكسبليكاسيون ديدكسيون كونكلوزيون ايبوتيز الى اخره. هذه كل وحده خاصك تعرف كيفاش اونطاميها. لو تيرم ديال اناليزي ما بقاش ولات غير ديكريغ يعني ديسكريبسيون كما كديروها في فرونسي كتشوفوا على الحاجه وكدير لها لا ديسكريبسيون. اكسبليكي خاصكم تعرفوا كيفاش دير ليكسبليكاسيون كيفاش دير لا كونكلوزيون. هنا كاين اللي كيخلط ما بين لي دو وهذه غنونطاميوها ان شاء الله في الخدمه ديال لي زيكزامان ناسيونال بروشينمون. داكوغ. لي لايف كونتينيو. هاد القضيه ديال لي لايف هي المشكل اللي طرح عند التلاميذ في لا بلوبار دي كا. اش كيقول لك؟ كيقول لك مسيو دابا انا عندي لايف معاك دابا انت انا قلت لك اللايف عندي مع 10 كتلقى اللايف ديال مول البيسي حتى هو مع 10 اللايف ديال الاستاذ المات مع 10 ديال الفلسفه ديال لونغلي الى اخره. كتميلونجي كتخلط كلشي كتقول اين واحد غنتبع معاه. نصيحه مني ليك لاش مثلا هذاك البروف يعني كابابل بانه يعطيك دي زانفورماسيون سوبليمون ابار هذوك لي زانفورماسيون اللي عارف تبعوه هو. لا كنتي كتشوف هذاك البروف غيدير غير ريكابيتول ديال واحد لو كنت ديجا فاهمو سي با لا بين انك تتبع معاه. انا كنعاودها لك جو لي ريبيت بليزيور فوا سوا في المات فيزيك اس في تي نابورت كال ماتيير. دونك لي شتي راسك انك فاهم داك الشيء اللي غيقول
يعني بلا ما تبقى محل راسك وتبقى ولكن الا شي غيعطي دي نوفوتي، يعطي شي حاجه ما عمرك ما سمعتيها، خدمه جديده، ديك الساعه توي اوبليجي انك تتبع معاه. وانا لا ميثودولوجي اللي كنخدم معاكم انني اون فوا كندير شي حاجه كنقول لك واش فهمتي، واش نعاود لك هادي، واش عندك دي كيسيون، يعني عندي هذيك لا باسيون انني نجاوبك. فاهمين؟ يعني حتى خاص يكون عندك واحد الفيدباك انك حتى تخدم اكثر وتسول وتقلب على هادي وتقلب على هادي. قضيه ديال لي لايف خاصك تسيليكسيوني، غديروا بحال هذاك الشيء ديال لا بوليسيون لو تري سيليكتيف، كتري واحد دي بروف اللي غتتبع معاهم، كتسيب لي هذا كتسيب لي هذا، تقدر تختار على البروف تقول لي مسيو تقدر دير لنا دي لايف مع ال11 كذا راه غيكون بروف ديال الفيزيك، ولا تسول الاستاذ الفيزيك ويدير فيس فيرسا. القضيه ديال لونغوجيسترمون راه سيتون اش نقول لك شي حاجه اونويوز كنقول لك علاش. سيبوزو انا واحد البروف ديما كيدير دي لايف وغيخليهم اونغوجيستري وكل لايف فيه 1 اور، واش انت غتبقى تتبع هذاك اللايف 1 اور وانت كتبع؟ غتبقى ديكالي غتلقى راسك كتضيع الوقت. داكشي علاش حاول تستغل ديك الساعه، تفرج في ديك الساعه باش تكسبها، ماشي تخليه حتى من بعد وترجع. انا قلت لكم كوم كونساي جيري لو ستريس. لو ستريس شي حاجه يعني نقول لك نعتبروها عندها علاقه بلا بسيكو ولا فيزيولوجيك ديالنا، يعني لا سيكريسيون دي زورمون كيساهموا كي انفلونسيو لو كور، كتحس براسك كتولي تفكر بزاف، كتبيرتوربا بزاف، يعني اي حاجه غتولي حاسه تولي سونسيبل اكثر من القياس. نصيحه، لو ستريس في هاد لا بيريود شي حاجه نورمال، يعني ما تبقاش تفكر تقول انا انا اش غيوقع ليا، انا غندير انا ما غنديرش انا، لا نسى عليه. تقدر بريباري كلشي وتسالي وغيبقى فيك ستريس. داكشي علاش خاصك تعرف تجيري لو ستريس وتقول انا راه جو سوي كابابل بانني نجيب واحد لا مونسيون تري بيان وتثق في راسك. لا كونفيونس اون سوا هي اللي كتدمر لو ستريس. راه يقدر مثلا واحد عنده اوبيراسيون تري سامبل غيفتحها مثلا على يديه ويبقى يفكر دي سيناريو وغيشدو ستريس، ويقدر من يمشي يبغي يديروا ليه غير يديروا ليه لانستيزي ما تشدش البنج كاع ويحاول يحس بالضرر. بحال مثلا واحد عنده طونسيون وكيتخلع بزاف، غيجي الدرسه غيبغي يدق ليه البنج، هذاك البنج ما غيشدش فيه، غيولي يحس بالدرسه ما كتبغي تقلع. فاهمين؟ يعني لو ستريس شي حاجه نورمال في لافي ديالنا، سوا لو كوتي بروفيسيونيل ايدوكاتيف نيمبورط كيل دومين. المهم لو ستريس تابعك. D'accord? On a fini par la partie des problèmes. Maintenant, on va commencer par la partie اللي عندها علاقه بلي بروغرام. علاش كتبت لكم هاد لي زوغير كوم فو فويي؟ هادو كيفكركم في واحد الحاجه، هما لي زوغير اللي عندكم في الليسي ديالكم. داكور، انا مثلا غنعتبر راسي اليف، غنقول مثلا انا اليوم قاري من 48 حتى ل 12 صافي، والعشيه عندي خاويه. العشيه ديك الساعه اش غدير؟ غتجي غدير واحد لاسيست حيت انت فايق مع 48، دير واحد لاسيست ديال 2 زور الله يجعل البركه، من تفيق ما غتلقى ما يدار بلا ما تمشي تفرج في دي لايف ولا كذا. انت عندك ديك 2 زور يعني غتنعس مناش، غتنعس من 12 ونص حتى ل 2 ونص، 2 ونص غتفيق. من غتفيق غتبريباري شي حاجه، خذ ماتيير اللي غتابليكي فيه بحال المات ولا الفيزيك، خذ المات ولا الفيزيك. غنقولها لك ابليكي شي حاجه عندك 2 زور ومع هذيك الربعه وربع ساعه مثلا اش غدير؟ غتمشي لي كور، الا كان عندك لي كور سوتيان غتمشي ليهم، ما كانش عندك خذ ماتيير اخرى، حيت لو في بانك تخدم هاد لا ماتيير وكدير ماتيير اخرى من بعد وبعد ماتيير اخرى، لو سيرفو تيدير الميزاجور بحال اول مره غتخدم هذيك لا ماتيير، يعني ما كتعياش. لو في بانك كتشد ماتيير وحده وكتبقى تضرب فيها تضرب راه لو سيرفو ديالك ما كيبقاش، راه عندك واحد لا كاباسيتي ليميتي، راه عندك كيعيا. دونك انت خدم هاد لا ماتيير حيدها ودير ماتيير اخرى، حيدها وخدم، حسيتي براسك عييتي غير بدل لا ماتيير وغتشوف صافي. هادشي اللي كاين. دونك هادي دويت لكم على لا ميثودولوجي كيفاش تخدم، هادي كندوي على الناس اللي كيدوزوا لي كور في لي سونتر الى اخره. الناس مثلا اللي ما يقراو الصباح وغيقراو العشيه، اش غدير؟ انت غتنعس ليا مع الفجر، غتنوض مع العشرة، مع 12 ونص غتقرا. هذيك الساعه انا قلت لك ساعه هاد شي حاجه خدمها فيت في، خدم شي ساعه شي حاجه طن انت ساليتي سير المدرسه ديالك، من غترجع يكون عندك لي كور. يعني انت غتعول حتى بعد الفطور عاد باش غدير سيستيم جديد ديال البريباراسيون، ولكن حاول تستغل هذيك 1 اور اللي بقيتي مريح فيها. ايفيتي انك تهز التليفون من الصباح وتبقى تشد شي حاجه، حيت الا شديتي راه صافي مشى لك داك النهار. المهم كندوي لك على هاد لا بيريود اللي هنا كومبريز ما بين هادي وهادي. الناس ديال الصباح راه عندكم 1 اور ولا 2 اور دو بريباراسيون الا بغيتي تستافد منها، حزل نابورت كيل ماتيير وحاول لعيتي من هاد لا ماتيير بدل ماتيير اخرى، خدمتي الاس في تي في ساعه دوز لحاجه اخرى ساعه اخرى، وهي ساعتين ضربتي فيها 2 ماتيير. داكوغ، ما علينا. اللي كان عنده كاباسيتي بانه يحفظ مع الصباح يستغل لهنا ويحفظ مثلا الفيلوزوفي ولا لونغلي اللي يعجبكم. دونك دابا هذا سو كي كونسيرن هاد لابارتي. دابا نجيو بعد الفطور كون فو فويي درت لك من 8 ونص، يعني حتى شبعتي الاذان كيودن مع 7 قسم، دونك عندك واحد لانترفال كلتي تعيا ترتاح كذا 8 يلاه غتحس براسك اون فورم. نقولوا حنا 8 ونص كنتي كتفرج في شي سيري ولا شي حاجه، 8 ونص اسيدي حتى ل 10
خذ شي حاجه بريباريها ديك الساعه اختار اللي بغيتي. انا جو بريفير اوطون كو اس في تي نقول لك خذ الاس في تي ياك، لا اختار حتى الحاجه اللي بغيتيها انت اللي غتسلكك وخدمها بوندون 1 اور دمي. او بيان خذ جوج حوايج وخدم 45 وهز لا مونطر، حاول تريغلي داكشي. علاش انا قلت لك حتى العشرة يقدروا يكونوا دي لايف وانت غتختار اللي بغيتي، كتكون فيه 1 اور كوم فو فويي 1 اور. هذيك 1 اور اللي غتستافد منها غتنوطي فيها اون باراليل حيت كتفرج، غتعيا من غتسالي. اش غدير ديك الساعه؟ غتاخذ شي حاجه ديال الحفاظه احفظ هذيك الساعه، بحال الفيلو وبيان لونغلي ولا اس في تي في شي بارتي عندها علاقه بالحفاظه بحال لا بوليسيون كاينين دي نوسيون اللي خاصكم تحفظوهم بحال لي مو تكنيك كومبوستاج ميثانيزاسيون بيوغاز. المهم كاينين بزاف لي زاستيو بحال لانسينيراسيون الى اخره. هذوك لي تيرم خاصني نحفظ ديفينيسيون كابتيهم والسلام عليكم. وهنا على 12 نمشي نعس ليا وترونكيل. بغيتي تبقى سهران حتى الوحده وحتى تبريباري صافي ماشي مشكل، ولكن ما ديباسيش جوج، حيت لا ديباسيتي جوج لو كور ديالك غيتيبويزا والغد ليه ما غدير حتى حاجه في هذا الشيء والبروغرام غيخسر. هذا سيتي سولمون يعني واحد ليدي دو، يعني المهم عطيت لي لوبينيون ديالي. انت اللي عندك كل شيء، انت السيستم ديال الخدمه ديالك كيف داير، يعني سي تا توا دو شوازير يعني لو بروغرام كونفونابل. غتاخذ بزاف لي زيكزامبل وديك الساعه غتكتب تهز واحد البلوك نوت وغتنوطي كيفاش غتبروغرامي لا جورني ديالك، كيفاش تبريباري هاد لا ماتيير وهاد لا ماتيير. كان هادشي اللي كاين. المهم كونسيرنون لي لايف راه كيف ما قلت لكم راه ديما كيكونوا مع 10 ونص. اس في تي بيوف بوحدهم، عربيه بوحدهم. لا بغيتي ليفيكاسيتي وحاول طلع النيفو، ما تخدمش شي حاجه عاديه، حاول طلع النيفو حيت ناسيونال راه ماشي شي حاجه تفاسير. ضروري غتلقاو دي ديفيكولتي بيغ سورتو لا كنتي كتسيبلي واحد لا مونسيون تري بيان. كنتي غير باغي تنجح راه واخا تشد لينيسياتيف غتلقى دي بروبليم بزاف في الناسيونال. لو جور دو ناسيونال غتولي باغي تقلب غير على 9 وما غتلقاهاش. اما الناس اللي كيسيبليو تري بيان راه كيجيبوا دي نوت واعرين، ونهار ناسيونال كيقول لك ما درت والو، هو غيجي هو الاول في الماروك. هادشي اللي كاين. ميرسي بور فوتر اتونسيون، ولا بروشين.